في حياة كل واحد فينا في ناس وجودهم بيسيب أثر ما يتعوضش. ممكن يكون عندك شريك حياة طيب وأولاد مالين عليك البيت سعادة، لكن الأخ ده في حتة تانية، حتة من القلب اللي مهما الدنيا خدتك وجوده بيطمنك. الإنسان ممكن يعيش بعد فراق شريك حياته، وممكن يتحمل بعد أولاده لما يكبروا، لكن غياب الأخ بيسيب فراغ محدش يقدر يملاه. حتى في قصص الأنبياء سيدنا موسى عليه السلام لما ربنا كلفه بالرسالة ما طلبش جاه ولا قوة ولا سلطان ولا ملك، طلب أخوه وقال: بسم الله الرحمن الرحيم، واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري. صدق الله العظيم. لأنه كان عارف إن الأخ هو السند، هو اللي هيشيل معاك الحمل ويثبتك وقت الخوف ويفهمك من غير ما تتكلم. وبيحكوا إن الحجاج ابن يوسف قبض على 3 متهمين في قضية كبيرة، وبعد ما تم القبض عليهم أمر بإعدام ال3. ولما جم قدام السيافة علشان ينفذوا الحكم شاف ست واقفة بتبكي بحرقة، فنده عليها وقال لها: مالك بتعيطي ليه؟ قالت له بصوت مكسور: ال3 اللي هتعدمهم جوزي وأخويا وابني، إزاي عايزني معيطش؟ سكت الحجاج شوية وقال لها: علشانك هعفو عن واحد منهم، تختاري أعفو عن مين؟ الكل سكت، وكل الناس توقعوا إنها تختار ابنها، لكنها رفعت راسها وقالت بكل ثقة: هختار أخويا. الحجاج ابن يوسف اتصدم وقال لها: اشمعنى أخوكي؟ قالت له: جوزي ممكن أتجوز غيره لو حبيت، وابني لو أنا اتجوزت سهل إن أنا أخلف غيره، لكن أخويا عمره ما هيتعوض بعد موت أمي وأبويا. الحجاج انبهر بعقلها وحكمتها وقرر يعفو عن ال3 كلهم. العبرة إن الأخ ما بيتعوضش. ممكن تلاقي حب جديد وممكن ربنا يرزقك بأولاد كتير، لكن الأخ ده من دمك ولحمك. ما تفرطش في أخوك ولا تخلي الدنيا تبعدك عنه، لأن اللي بيفقد أخوه بيفقد حتة من قلبه مستحيل ترجع تاني. اكتبوا لنا في الكومنتات، الست دي اختارت صح ولا اختارت غلط؟